يستحق سمو الأمير هذا التكريم، وشكراً جزيلاً بحجم السماء لمعالي المستشار تركي آل الشيخ. وخلينا ننتهز هذه الفرصة ونرحب أيضاً بالفرقة الموسيقية بقيادة المايسترو وليد فايد. شاعر يبكي أغاني وينكتب أبيات، أجمل إحساس صادق. شاعر يبكي أغاني وينكتب أبيات، أجمل إحساس صادق، وأوفى شعور عاشق يترجمه في كل لحن وكل لون، يطرب الأسماع بكل صوت. في تصويره مثير، وفي وصفه خطير، وفي حضوره أمير، قالها في أروع كلماته. وليس بشاعر من ليس تبقى قصائده إلى يوم القيامة، لعمر قصائدي ستظل دوما على وجه الخلود لها علامة. الشاعر الفذ صاحب السمو الملكي الأمير عبد الرحمن بن مساعد يقدم الجبل. يروي المشاعر مثل غيث الوسمي، غنى التردد في شعوري وحسمي، إبداع حسه صار حظي وقسمي، بسماؤكم يغلى الأحبة وباسمي بهدي اللقب هذا بشكل رسمي، العبقري جدا حسين الجسمي.